السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا شباب؟ اخباركم ايه؟ هنكمل مع بعض الكورس MCSA Windows Server 2016. دلوقتي احنا معانا اللاب رقم 3. هنبدأ نعرف ازاي نعمل انستول للويندوز سيرفر. طبعا الويندوز سيرفر اللي هنعمله انستوليشن ويندوز سيرفر 2016. زي ما عملنا كرييت لفيرتشوال ماشين في اللاب اللي فات لويندوز 10، برضه هعمل كرييت نيو فيرتشوال ماشين لويندوز سيرفر 2016. هقول له تيبيكال، نفس الخطوات تقريبا. هقول له I will install the operating system later هنا، بس هنا هقول له ويندوز سيرفر 2016. نيكست. هنا الفيرتشوال ماشين نيم مثلا هسميها الدي سي، لان دي هتبقى الماشين بتاعتي اللي هي الدومين كنترولر. وبرضه هروح هنا في اللوكيشن، هعمل في مكان تاني غير الدوكيومنتس، مثلا هنا جوه الدرايف بتاعنا هقول له نيو فولدر، ده هيبقى الدومين كنترولر. اوكي. نيكست. ده برضو الهارد ديسك، ممكن اقول له 100 مثلا او 90، براحتك يعني. هقول له store virtual disk as a single file. وهنا بقى في الكستمايزيشن ممكن ازود الرامات شويه، وبعدين هاجي هنا في نتورك ادابتر لازم يكون هوست اونلي زيه زي ويندوز 10 عشان يبقوا الاثنين واصلين على نفس السويتش وشايفين بعض. وهاجي هنا في السي دي هقول له يوز ايزو ايمج فايل، بعدين اروح اجيب الايزو بتاعتي اللي هي بتاعه الويندوز سيرفر 2016 اللي موجوده مع حضراتكم فين؟ في الماتيريال دي ال 2016. هنا كلوز فينيش. بس بمنتهى البساطه كده هبدا اعمل ايه؟ هبدا اعمل هنا باور اون this virtual machine، ونبدا نكمل السيت اب بتاع ويندوز سيرفر 2016. تقريبا نفس الخطوات بتاعه الويندوز 10، يعني الاختلاف بسيط جدا. فهو هيبدا معايا دلوقتي، هيبدا يسالني اللانجوج بتاعتك ايه، وبعد كده يبدا يشوف الهارد ديسك كام. فالانستوليشن بتاع الاوبريتنج سيستمز تقريبا في مايكروسوفت مش الاختلاف الكبير قوي، نفس اللي حطيت لها نفس الشاشه نفس اللون. هنا ويندوز سيرفر 2016. نيكست. بعدين اقول له انستول ناو. طيب هنا جايب لي كذا نوع كده. مبدئيا في ستاندرد، في داتا سنتر، وفي ديسكتوب اكسبيرينس. الفرق اللي هو الواضح بين الديسكتوب اكسبيرينس واللي مفيش فيه ديسكتوب اكسبيرينس، احنا بنختار ديسكتوب اكسبيرينس ده اللي هو الشكل بتاع الجي يو اي بتاعنا، الجرافيكال يوزر انترفيس الجميل بتاع مايكروسوفت اللي هو الماي كمبيوتر والديسكتوب العظيم والجرافيك بتاعنا. لكن من غير ديسكتوب اكسبيرينس دي اسمها ويندوز سيرفر كور، دي بس المانجمنت بتاعها كوماند لاين من الدوس، يعني زي التيرمينال بتاع لينكس كده، بس هو المانجمنت كونسول بتاعها سي ام دي. فاحنا بنختار اللي هي ديسكتوب ايه اكسبيرينس، احنا بنختار ديسكتوب اكسبيرينس. نيكست. المفروض بعد كده الخطوه الجايه نقول له اكسبت اللايسنس. نيكست. هقول له هنا برضو كاستم، ده الهارد ديسك، اقول له نيو، يعني زي مثلا نقول له 50. ابلاي. او تلاحظوا برضو هيبدا يعمل لي السيستم ريزيرفد اللي فيه البوت فايلز، نفس الموضوع بتاع في الويندوز 10 بالظبط. وبعد كده هبدا اقول له ايه؟ نيكست. هيبدا يعد بقى من اول 0% لحد الاخر خالص، لحد لما يخلص الايه؟ الانستوليشن. طيب هنا بعد ما اخلص الانستوليشن بتاع ويندوز سيرفر 2016 طالب مني الباسورد بتاعت الادمنستريتور. هنا اليوزر اسمه ادمنستريتور واديني الايه؟ الباسورد. الباسورد بتاعت الويندوز سيرفر يا جماعه الديفولت بوليسي اللي موجوده اللي متطبقه على الويندوز سيرفر ان الباسورد لازم تكون كومبلكس باسورد. يعني ايه كومبلكس باسورد؟ كومبلكس باسورد يعني اقل طول ليها 7 ديجيتس، يعني 7 خانات، ويكون فيها 3 حاجات من 4: كابيتال لتر
small letter special character اللي هي الات والهاش والكويتشن مارك، ويكون فيها number. في default policy كده بنتعامل معاها بكابيتال ات $$$ W0RD. اكتبها له تاني بكابيتال ات $$$ W0RD. دي كده بتظهر لك الباسورد دي فيها ايه؟ الباسورد بتاعتنا فيها كابيتال لتر، فيها سبيشال كاركتر، وفيها سمول لتر، وفيها الايه؟ النمبر. بعد كده اقول له فينيش، هيبدا يعمل فايناليزيشن ويدخل يبدا يفتح معايا الويندوز سيرفر 2016. طيب هنا بيقول لك بريس كنترول الت ديليت. لو انا عملت كنترول الت ديليت هيبدا يعمل لي على الماشين كلها. يعني ايه؟ يعني على الهوست بتاعك اللي هو اللابتوب بتاعك. طب دي مشكله. طب الت وكنترول ديليت جوه الفيرتشوال ماشين بتبقى ايه؟ الت وكنترول وندوس على زرار انسيرت، يعني الت وكنترول وانسيرت، فهيعمل كاني عملت الت وكنترول ديليت جوه الايه؟ الفيرتشوال ماشين. وابدا احط له الباسورد اللي احنا لسه مدخلاه. طيب الويندوز سيرفر يا جماعه اول لما بيفتح معايا بيفتح لي حاجه اسمها سيرفر مانجر. يعني ويندوز سيرفر كده اول ما بتفتحه سواء عملت ريستارت او ريستارت لوج اوف لوج اون هيقوم فاتح معايا حاجه اسمها سيرفر مانجر. السيرفر مانجر ده عباره عن ايه؟ عباره عن كونسول كده او داشبورد جواه كل التفاصيل الخاصه بالسيرفر ده، كل الكونفيجريشن اللي انت تقدر تعملها في السيرفر ده. فيقوم فاتح لي الايه؟ سيرفر مانجر ده. ببدا اتعامل من ايه؟ من السيرفر مانجر. طبعا احنا دلوقتي برضو هنعمل ايه؟ هنبدا ننستول الفي ام وير تولز. مش احنا عملنا انستول في ام وير تولز الويندوز 10؟ برضو في ام وير تولز فين؟ الويندوز سيرفر 2016. بعمل رايت كليك وبقول له انستول في ام وير تولز. زي بالظبط ما عملنا السيت اب في الويندوز 10 هنعمل سيت اب للفي ام وير تولز فين؟ في ويندوز سيرفر 2016. طبعا الويندوز سيرفر 2016 بيحتاج كونفيجريشن عاليه شويه. فدي كده الدي في دي هي فتحت معايا اهو. ندبل كليك ونبدا نعمل برضو الايه؟ الانستوليشن بتاع الفي ام وير تولز بتاع الويندوز سيرفر 2016. لو تلاحظوا يا جماعه ان ال 2016 شكله زي الويندوز 10 بالظبط، يعني الاختلاف مش كتير قوي. برضو بيفتح لنا زي ما قلنا من شويه الايه؟ السيرفر مانجر. اقول له نيكست. ده الفي ام وير تولز بعدين انستول. طيب مبدئيا احنا كده اي جهاز جديد بنعمل له انستوليشن سواء ويندوز سيرفر او ويندوز 10 او اي ويندوز بنعمل له فيه 3 خطوات اساسيين بنشتغل فيهم او بنعملهم. اول حاجه ان انا بتشينج الديت والتايم، بظبط التاريخ والوقت. بعد كده بحط للجهاز بتاعي اي بي ادرس والدي ان اس كمان. بعد كده بعمل تشينج للكمبيوتر نيم. الثلاث خطوات دول ثابتين او اساسيين لما تيجي تفكر ان انت تعمل نيو انستليشن لاي اوبريتنج سيستم. طيب هاجي هنا في عندي حاجه اسمها لوكال سيرفر. دي فيها كل الكونفيجريشن الداخليه اللي انا اقدر اعملها في السيرفر بتاعي. طيب جايب لي هنا مثلا التايم زون عشان اظبط الايه؟ الديت والتايم بتوعي. فهاجي هنا كليك عليها. هي بالظبط كانك رحت جبت الديت والتايم من الشاشه دي من الكنترول بانل، بس هو في الويندوز سيرفر 2016 او في الويندوز سيرفر برضه 2012 كانت موجوده ان هو بيوفر عليك ان انت تقعد تروح في اكتر من مكان، فبيحط لك كل حاجه فين؟ في الكونسول بتاعك هنا في الويندوز سيرفر في السيرفر مانجر.
طبعا الدنيا ظبطت معايا في الجرافيكس عشان الفيم وير تولز كايرو. تايم بلس 2. مهم جدا موضوع التايم ده يا جماعه، لان احيانا في ابلكيشنز ما بتعمل لها سيت اب ما بيقدرش يعمل لها سيت اب لو اديته تايم مظبوط، زائد ممكن يطلع لك مشاكل بعد كده في الجروب بوليسي. طيب هنا بكونفيجر الاي بي ايثرنت 0، ده كارت النتورك. كان زمان اللي هو كان زمان لوكال اريا كونكشن، دلوقتي بقى اسمه ايثرنت 0 بعدين بروفرتز. طبعا احنا هنشتغل اي بي فيرجن 4، فطبعا كليك عليه. هنا مش هقول له obtain IP address automatically، هقول له ايه use the following IP address. use the following IP address لازم انا اديله الاي بي مانيوال بايدي. وكمان يا جماعه عشان المكنه دي هتبقى دومين كنترولر لازم الاي بي يكون configured manually مش اوتوماتيك. هنديله الاي بي ده مؤقتا دلوقتي 192.168.1.2 سبنت ماسك 3255، وهنا هحط له الدي ان اس هو نفسه. ليه؟ لان الماشين دي هتلعب دومين كنترولر وهتلعب دي ان اس. طيب فاضل خطوه اخيره اللي هي ان انا اعمل رينيم للماشين. ادي هنا الكمبيوتر نيم اهو، كليك عليه بعدين هقول له تشينج. الماشين دي هتبقى اسمها بي دي سي مثلا 16. اول لما بيعمل ان انا عشان تعمل رينيم للماشين بيطلب منك ريستارت، هقول له كلوز اهو بعدين اقول له ايه ريستارت. كده هيبدا يعمل ايه؟ هيعمل ريستارت للماشين كلها اللي هي عليها الويندوز سيرفر 2016. طيب كده السيرفر 2016 عمل ريستارت. هنا لسه بيقول لك البرودكت اي دي نوت ايه نوت اكتيفيتد زي ما عملنا في الويندوز سيرفر في الويندوز 10. هجيب الكي اللي هو الكراك بتاعي مايكروسوفت تول كيت ده واعمل له دبل كليك يفتح معايا. هاجي هنا اعلم على ويندوز بعدين اكتيفيشن في الاوتو كي ام اس ده اقول له انستول. بعد كده اقول له اكتيفيت. هنا دخلت فتحت المايكروسوفت تول كيت بعدين دخلت على اكتيفيشن عملت هنا انستول بعدين عملت هنا ايه اكتيفيت عشان يبقى الويندوز سيرفر بتاعي ايه اكتيفيتد. يعني انت لو لاحظت هنا لسه هتلاقي لسه نوت ايه نوت اكتيفيتد. اهو كده خلص الاكتيفيشن. لو رحت على السيرفر مانجر دلوقتي وعملت ريفرش هلاقيه ايه اكتيفيتد. بكده يكون خلصنا اللاب رقم 3 ازاي نعمل انستول للويندوز سيرفر وازاي نعمل كونفيجريشن للويندوز سيرفر. ان شاء الله في اللاب اللي جاي اللي هو اللاب رقم 4 هنعرف ازاي نعمل الجهاز دوت نعمل انستول للاكتيف دايركتوري عليه والجهاز ده يكون دومين كنترولر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.